واليوم نتحدث عن اللهجات المحلية. البعض يرى فيها أنها تهدد اللغة العربية وأنها عامل هدم لها، والبعض الآخر يجد أنها يمكن أن تعزز من الوصل العربي. كيف يمكن أن نحل هذه المعادلة؟ أعتقد دي مهمة مطلوبة للأستاذ المحاضر الليلة، ويحدثنا عن كيفية حل المعادلة بين اللهجات العربية وبين اللغة العربية في قواعدها الصحيحة. أستاذ محمد يوسف. هل هذا التعدد نعمة أم نقمة؟ هل هذا التعدد يؤدي إلى ضعف اللغة العربية؟ هل هذا التعدد يؤدي إلى تفرقة بيننا كأمة؟ هل اللهجات لها فائدة نحن لم ندركها حتى الآن، أم هي كلها طبع عين أو كلها كما قالوا رزية؟ فأنا حابدأ بكلمة رزية. هي في كلمة صحيحة لأنها من الرز، من المشكلة أو كارثة أو مصيبة، ولكن في اللهجة المصرية لا نستخدمها بهذا المعنى. نحن نستخدمها بمعنى أنه فلان ده رزية، يعني واحد يأتي فقط لكي يسبب لنا المشاكل أو يقيم بيننا ولا ننتظر منه موعد للخروج منه أو شيء. فأحيانا نفس التعبير، نفس الكلمة باللهجة إلى لهجة يكون لها مدلول مختلف. اللغة العربية لغة قديمة، من أقدم اللغات كما تعلم، ولغة رغم أنها قديمة إلا أنها مستمرة، وهناك آلاف من المفردات التي كان يستعملها العرب القديم قبل الإسلام في العصر الجاهلي، وما زلنا نستعملها حتى الآن. وهذه اللغة حوربت من خارج أبنائها ومن أبنائها. المهم كلمة اللهجة ما معناها؟ العرب لم يستخدموا كلمة اللهجة، كانوا يستخدمون كلمة لغة، فيقولوا هذه لغة تميم وهذه لغة بني هذيل وهكذا، أو بني أسد. فكلمة لهجة يعني جاءت في مراحل متأخرة، والذي نبهنا لهذه المشكلة هو أن الإسلام عندما انتشر في بقاع الأرض ودخلت فيه كثيرة، هذه الأمم دخلت بثقافات وبعلوم وبأفكار مختلفة تماما عن البيئة العربية. طيب، فاللهجة هنا معناها هي في المصطلح العلمي يعني هي مجموعة من الصفات التي يشترك فيها أبناء بيئة واحدة. وهذه الصفات قد تكون في نطق الحرف أو في تركيب الكلمة نفسها. طيب، هذه اللهجة يشترك فيها عدد ليس عدد كبير إلا بحسب يعني الانتشار، لكن أحيانا في لهجات محلية مقصورة على بعض القرى أو على بعض المدن، لكن لا توجد لهجة مفهومة لكل الشباب أو تحل محل اللغة العربية الفصحى. طيب، هل العرب كانوا يتحدثون الفصحى دائما؟ هل وصلنا منهم بعض ما يدل على أنهم لم يستخدموا العامية على الإطلاق أو أي لهجة أخرى؟ الحقيقة العرب استخدموا اللغة العربية الفصحى كلغة رسمية، كلغة يستطيعون التفاهم بها. وعندما اختاروا هذه اللغة اختيرت بشكل يعني قوي عندما رحل محمد صلى الله عليه وسلم ونزلت الرسالة النبوية الشريفة في مكة. ومكة فيها أكبر قبيلة قريش، فنزل القرآن الكريم بلهجة قريش أو بلغة قريش.
في ذلك الوقت. طيب ما هي سمات لغة قريش؟ لغة قريش هذه كانت عبارة عن لغة يتحدث بها الناس، ولكن كان هناك أسواق الأدب، الشعر والأدب. فكان هناك بعض العلماء الذين يتخيرون الألفاظ ويأخذون ما يناسبهم من بعض اللهجات ويضيفوها إلى لغتهم. وكانت تسمى هذه الفترة فترة يسموها غربلة اللغة. غربلة اللغة بمعنى يقول له هات ما عندك، فيقول قصيدة معينة فيأخذون بعض الكلمات ويضيفونها إلى مفردات. فهل هذا الابتداء مثلا في العصر الجاهلي هل كان كل فرد يتخاطب بالفصحى؟ في الحقيقة لا أيضا، لكن عندما كانوا ينتقلون إلى مكة كانوا يشتركون في لغة واحدة حتى يتفاهم بها الناس. العرب طبعا انقسموا إلى قبائل كثيرة، أكثر من 300 قبيلة، وكل قبيلة كانت تعتز بمفرداتها، لها مفردات خاصة تعتز بها، تعتز بتراكيبها وبشعرها وبأدبها، وكان التنافس قوي جدا. استطاع القرآن الكريم أن يوحد هذه اللهجات ويضعها في قالب. فالقرآن نفسه يحتوي على لهجات من لهجات العرب، ويدل أيضا النسق القرآني على أنه كان لا يعيب أبدا أن يأخذ بعض الكلمات من لغات أخرى، وهذه الكلمات ليست عربية أصلا، لكن كانت عربية وتدخل في سياق اللغة. احنا قسمنا العالم العربي إلى مجموعات. سوف نجد أن في المجموعة المغربية اللي هي في المغرب وتونس والجزائر وليبيا، ثم مجموعة أخرى وهي مصر والسودان واليمن، ومجموعة ثالثة وهي دول الخليج، الجزيرة العربية، ثم في العراق وفي وبيئة الشام. نلاحظ دائما أن كل مجموعة من هذه المجموعات كانت تتأثر بعوامل خارجية وعوامل داخلية. فنرى مثلا في الجزيرة العربية كان هناك صراع كبير بين بيئة النجد وبيئة الحجاز، ولكن كان الحجاز أكثر قوة على اعتبار كان مركز التجارة ومركز للسفر بين والتنقل والتجارة بين الناس. فهذه المنطقة حتى كان الشعراء يذهبون إليها باستمرار، وبعض العلماء في اللغة كانوا يذهبون إلى منطقة الحجاز. طيب ما الذي يميز لهجة عن لهجة؟ في عدة عوامل. العامل الأول هو عامل البيئة نفسها. فالبيئة هي التي تؤثر في طبيعة اللغة، في طبيعة اللهجة. فنجد مثلا أن البيئات التي يعني يشملها الصحراء بيئات فيها خشونة، تتميز بالخشونة، تتميز بالصوت المرتفع، تتميز بأن ألفاظ كثيرة جدا منها مأخوذة من البيئة نفسها، من الصحراء. وإذا انتقلنا للبيئات أو اللهجات التي ينتمي أهلها إلى السواحل نجدها أكثر رقة وأكثر يعني سهولة فيها. السبب في ذلك
كان سبب غريب جدا، هو أن الرجل الذي يعيش في الصحراء الخشونة نبعت من بحث عن الطعام أساسا. فالفلاح إذا أراد أن يأكل فيزرع، أما رجل الصحراء إذا أراد أن يأكل فلا بد أن يقتل، فيبحث عن حيوان ما يقتله لكي، فتربت عنده مسألة الخشونة أو مسألة الجفاف شوية بطبيعة البيئة. لكن إذا انتقلنا لمناطق مثلا في الشام أو في المناطق الساحلية نجد أن هؤلاء الناس فيهم نوع من الرقة. هذه الرقة لها سبب غريب، هو سببها أن هم يهتمون بالتجارة، لأنه على الساحل فليه اتصالات بالتجارة بناس كثير. فتخيل أنت تذهب لكي تتاجر مع شخص وتصرخ في وجهه أو تكلمه بخشونة أو ترفع صوتك عليه، سيفر منك لا شك. لكن إذا أنت تحدثت معه برقة وبهدوء وبنوع من التفاهم وفي ابتسامة، لأنه رجل الصحراء هذا نادرا ما يبتسم، لأنه عايش في معاناة يومية، بيحارب كل شيء عنده في العقارب الثعابين والجو الحار والرمل، في صراع. ده أما الثاني ما عنده صراع، الثاني قاعد يزرع ويتأمل الزهر وتطلع والخضروات. حتى المفردات التي توجد في البيئات الساحلية أكثر وأدق من المفردات التي توجد في المناطق الصحراوية، وهذا طبعا بطبيعة البيئة. والبيئة يلتصق بها مباشرة دول الجوار، وبيحصل احتكاك. فإذا رأينا في منطقة مثل العراق مثلا والكويت، هذه المنطقة متأثرة كثيرا باللغة الفارسية، فنجد بعض الألفاظ الفارسية يستخدمها العراقي أو العراقيين كل يوم، وهي ليست من العربية لكن أصبحت من المفردات المستخدمة يوميا. ونجد مثلا الذي يعيش في منطقة مثل الشام يستخدم بعض الألفاظ التي تمتد إلى قرون طويلة، لأن هذه المنطقة كان فيها حضارة، وهذه الحضارة لها ألفاظ خاصة لا تتوفر في المنطقة التي ليست فيها حضارة. رغم أن بعض العلماء قالوا إنه الصحراء دي كان فيها حضارة ضخمة جدا، لكن حتى الآن لم نرى الكثير منها. وفي منطقة المغرب كان التأثر الشديد بالأندلس، فنرى حتى أنه بعض المغاربة الذين نستمع لهم أحيانا نجد صعوبة في التفاهم، نجد صعوبة شديدة. هو ليس يعني ما عنده هذه المشكلة إنه يفهم، لكن الصعوبة أتت من تغيير بعض الأصوات في نفس الكلمة، أتت من دخول بعض الكلمات مثل الكلمات من الأمازيغية أو من الإسبانية أو من الفرنسية. فكلامه دائما حتى الأمازيغية دي في عدة لغات أخرى، فتجد أن كلامه فيه نوع من العجمة، لكن هو ما عنده مشكلة. طيب هذه اللهجات المختلفة نجد منها مثلا في مصر. في مصر عندما دخل عمرو بن العاص كما قيل أن كان أغلب الجنود الذين كانوا معه من اليمن، واليمن يعيشون في بيئة جافة بعض الشيء، فتركوا السواحل وذهبوا إلى جنوب مصر، فتغلغلوا في
في المنطقة جنوب مصر ومصر العليا، وعاشوا هناك وكانت البيئة مناسبة لهم. ولذلك عندما نقارن بين اللهجات التي توجد في الصعيد عندنا أو في جنوب مصر مع الشمال نجد فيه فرق كبير. في عامل آخر، عامل الدين. الدين أيضا غير من يعني استخدم بعض الألفاظ التي تتناسب مع لهجته، بمعنى أن نجد مثلا يعني مع احترامنا لكل شيء، نجد مثلا أهل السنة وأهل الشيعة. مثلا أهل الشيعة يقولوا أهل السنة دول نواصب مثلا، وأهل الشيعة تقريبا يقولوا أن السنة دول روافض، شيء من هذا القبيل. طيب، ولا تجد السني يستخدم كلمة رافض إلا في مناسبات يعني مناقشات أو شيء، ولا يستخدم كلمة نواصب. هذه لكونها الدين. وأيضا الفرق، نجد مثلا الوهابية عندهم بعض الألفاظ التي لا نستخدمها إطلاقا في مفرداتنا العادية. في الزواج اللي هو المسيار، ما حد يقول لنا المسيار، لأنه يعني لفظة أو خاصة بتلك البيئة وبهذه الثقافة. إذا بلد دخل فيها استعمار فيفرض لغته. فنرى أن الأتراك عندما دخلوا العالم العربي فرضوا لغتهم، واعتبروا أن اللغة العربية لغة ضعيفة، لغة مذمومة لا يصح استخدامها أو استعمالها. وكان العرب لا يجدون فرص عمل إلا إذا أتقنوا اللغة التركية. ونجد نفس الشيء عندما دخل الاستعمار الإنجليزي أو الفرنسي، كان المواطن لا يجد فرصة عمل ولا يجد أي نوع من المعاملات حتى الإنسانية إلا أن يكون يدخل الإنجليزية أو الفرنسية حسب نوع المستعمر. مع دخول هذه الشعوب على الشعوب العربية دخلت مفردات كثيرة بالآلاف ونستخدمها، ونحن نقول هذا في الماضي، ولكن للأسف الشديد أن هذا الماضي ما زال مستمرا بل يسوء. فنجد أن لهجتنا الحديثة مختلفة عما سبق. فنجد فيه كلمات طبعا دخول العصر التكنولوجي وسرعته، فنجد مثلا واحد يقول لك عنده سيارة مأنشرة، يعني في انشورنس، وشخص ثاني يقول لك أنا هبعت له، أرسل لي إيميل وسيسه، يعمل له CC، أو يعني يقول لك سيفه، سيفنج أو كده. في علم اسمه علم الإحصاء اللغوي. علم الإحصاء اللغوي هذا فيه أشياء عجيبة شوية. يعني مثلا منها يقول أن سفينة الفضاء هذه تتكون من 500,000 قطعة على الأقل. 500,000 قطعة، كل قطعة لها اسم، ليس أرقام، كل قطعة لها اسم. فهل في لغتنا العربية نستطيع أن نستوعب هذه التكنولوجيا؟ الحقيقة لا. في عندنا عائق آخر يعني بس أحب أن أشير إليه في ثنايا الكلام، وهو القواعد العربية. فيها صعوبة شديدة للغاية، لدرجة أن نجد كل الناس تنفر منها. وسبب النفور منها هو أن في علم الإحصاء اللغوي أن العلماء اكتشفوا أن القرآن الكريم لم يستخدم غير 190 قاعدة، 190. وجدوا في شعر المتنبي
وهو شاعر ضخم. في شعر المتنبي لم يتجاوز 200 قاعدة، وهو يعني 200 زاد هو العشر دول نتيجة استخدامه للضرورات الشعرية، فيغير في القاعدة. وأجد أن أحمد شوقي نفس الشيء، لم يزد عدد القواعد التي استخدمت عن 100 قاعدة، عن 200 قاعدة. في عندنا كتاب اللي هو كتاب اسمه كتاب السيبوي في اللغة في القواعد. هذا الكتاب فيه 1050 شاهد. الشاهد هو بيكمل الشعر لكي يؤكد قاعدة معينة. فهل تتصور أن في إنسان يستطيع أن يحفظ 1050 قاعدة؟ ولا يوجد أفصح من القرآن الذي لم يستخدم أكثر من 190 قاعدة. المهم أن هذا الإفراط في استخدام القواعد أيضا هذا الإفراط استخدمناه مع اللهجات، بأنه كل واحد يريد أن يثبت أن لهجته أفضل أو أفصح أو أحسن أو أكثر استعمالا من لهجة أخرى. طبعا هذا التنافس لم يكن أبدا في صالح اللغة العربية، لم يكن أبدا إثراء للغة العربية، لأن هذا التنافس فيه أحيانا كما يقال التمحل، يعني كما فعلوا في القواعد بالضبط، أنه يأتي ببيت شعر لم يعرف قائله أو لا يعرف قائله على الإطلاق، ولكن لكي يثبت فيه قاعدة حتى يكون له السبق في معرفة أكثر من الآخر. يعني نحن مثلا نقول امبارح، وهذه الميم الألف ميم نيابة عن ألف لام للتعريف في اللغة أو في اللهجة القحطانية اليمن، فيقول له أم خير، يعني بدل الخيل يقول أم خير. يعني نذكر قصة أبو العلاء المعري عندما اصطدم بشخص في الطريق، فقال له يا أعمى، فرد عليه أبو العلاء المعري وقال له الأعمى من لا يعرف 70 اسما للكلب. فعرف أنه سبه الكلب، فقال له الكلب هو الذي لا يعرف 70 اسما للكلب. هل تتخيل أنه كان في معرض للكلاب في شهر نوفمبر الماضي، وكان في حوالي ما يقرب من 300 و500 نوع من أنواع الكلاب، كلها لها أسماء معينة وكلها لها يعني استخدامات في أراضي مختلفة. المهم أن اللغة العربية مع غناها الكبير هذا إلا أنها لم تستخدم حتى الآن باستخدام الصحيح. في كتب كثيرة صدرت لرد الكلمات العامية أو اللهجات هذه إلى الفصحى، كتب كثيرة. هل نحن في حاجة إلى ذلك؟ هل نستطيع أن نقتصر كلنا على الفصحى فقط نتحدث بها نتحاور بها؟ لو قلنا مثلا أنه هذا لا يتأتى إلا بمناهج التعليم، هذا صحيح، ولكن هناك مصدر آخر هو الذي يحتاج أن يقوم بهذه المهمة، وهو البيت. كنت في قطر الأسبوع الماضي ووجدت أشياء غريبة يعني الناس يستخدمون الكلمات الهندية يعني وكأنها صديقة، يعني كأن اللغة العربية هذه أصبحت في يعني لا يستطيع أن يستخدمها، ويستخدم مفردات هندية كثيرة جدا. نفس الشيء في اللغات التي انتشرت في بلادنا نتيجة انتشار المدارس الأجنبية والجامعات الأجنبية. نجد بعض الناس يسخر من أنه يتكلم بالعربية ويفتخر بأنه يتكلم
لغة إنجليزية مثلا أو فرنسية، أو يحرص على أنه يدخل بعض المفردات الإنجليزية أو الفرنسية في حواره مع أي إنسان، حتى مع العربي مثله بدون ذلك. ونجد هذه الظاهرة قد انتقلت إلى وسائل الإعلام كلها. نصل إلى شيء معين، هو هل اللهجات العربية المختلفة واللهجات المحلية هذه هل هي فعلا نقمة؟ هل هي فعلا رزية؟ أنا أرى إنه دارسوا هذه اللهجات وجدوا فيها ثراء غير عادي في اللغة العربية. وجدوا فيها كلمات كثيرة من اللغة العربية ما زالت مستعملة. يعني أنا اشتغلت في صعيد مصر فترة، وكنت أحب دائما أستمع للناس، فوجدت إنه في الصعيد عدد كبير من الناس يستخدمون كلمات فصيحة هو يستخدمها في كلامه العادي، لكن هو يستخدمها بشكل طبيعي أو بالسليقة كما نقول. وجدت مثلا بعض الإخوة العراقيين عندما يتحدث فأسمعه فأجده يستخدم الأفعال الخمسة، مثلا يكتبون يقرؤون، بعكس لهجات أخرى أسقطت النوم. ونلاحظ وهذا شيء يعني مدهش، نلاحظ أن الإذاعات الأجنبية تحرص على قراءة النشرات بفصحى، باللغة الفصحى، حريصين عليها حرص شديد أكثر من قنواتنا العربية المحلية. أيضا من الأشياء التي أدت إلى خلخلة اللغة الفصحى أو اندثار عدد كبير من كلماتها هو استعارة كلمات أخرى من لغات مختلفة، كما كنا نتحدث من قبل عن من اللغة الإنجليزية أو اللغة الفرنسية أو غيرها من اللغات. ما زالت في كلمات تركية منذ الاستعمار التركي حتى الآن نستعملها. عامل آخر وهو الإحساس بالضعف، يعني الإنسان يضعف نفسه، بمعنى أنه هو يتصور أنه يعني اسمحوا لي أنا أقول أن عدد كبير من العرب انتقلوا إلى دول الخليج للعمل، وهذا شيء طيب يعني ليس فيه عيب، ولكن المشكلة أنه عندما عاد لا حافظ على اللغة التي أتى بها ولا حافظ على لغته، فأصبح يتكلم بخليط آخر من الكلمات والمفاهيم التي لا عندما يعود إلى بلد الناس تنتهش. عندنا أيضا مشكلة أنه والآن احنا نجدها أنها تزيد، أن كل دولة فيها طوائف معينة. يعني مثلا العراق منضم إليه بلد كبير أيضا هو الأكراد، والأكراد عندهم لغة غنية وعندهم تراث وشعر وأدب ولهم تاريخ قديم. لكن يعني كنت أتحدث مع شخص من أسابيع قليلة وأنا لا أدري أنه هو كردي، فأقول له يعني ليه نحن نحافظ على لغتنا كده؟ قال لي أنا لست عربيا. هو نسى شيء مهم الحقيقة. هو لأننا نعيش في هذه المنطقة، فمن المهم أن يكون في حوار مشترك بيننا، من المهم أن نعرف كلنا اللغة حتى نتعامل مع بعض. في مصر يقول لك في بعض الناس يقول لك احنا أصلنا فرعنا، ماشي ممتاز، ما في مشكلة، لكن في هو كبيرة بيننا كلنا.
يعني يكفيك أنت يعني عربي تعيش في هذا المكان وتتكلم اللغة العربية وتفخر بأنك تتكلم بلغة يفهمها أكثر من 400 مليون. دي مشكلة اجتماعية لوجود المربيات في البيوت العربية، وكلهم مربيات أجانب يعني، فلا يعرفون العربية ولا يعرفوا من العربية شيء، فعربية يعني ضعيفة جدا. وللأسف إن أبنائنا يتعلمون هذا ويتحدثون بها، فمن هنا تنشأ عدة لهجات وعدة أصوات لتعبر عن أشياء معينة ليس لها علاقة باللغة الأصلية. اللهجات تأتي من المشاعر أو المزاج العام. فمثلا نجد في العراق يستخدمون مثلا كلمات مثل يستخدمون كلمات مثل الحسينية هذه مثلا غير مستعملة في بلاد كثيرة، لكن مرتبطة بالتدين، مرتبطة بالتدين. في مصر أكثر، لأنه يقول لك أنا تقول له كتبت الرسالة، يقول لك حكت تقول له أنت يعني منتظر أو شيء، يقول لك أنا يعني بقعد هنا لغاية ما ترجع. فالحاء والباء هنا في اللغة يسمونها شواذ اللغة، شجرة كلمة، شاذية بمعنى جزء من الكلمة، مخفف. نعم. فهي راح يعني حكتب دي معناها راح يعني الساعة، ويعني هي جزء من كلمة راح. وبكتب يعني باقي في استمرار. أيضا من اللهجات العربية القديمة اللي هو وضع الشين بدل شيء في نهاية الكلمات، أيضا من اللهجات العربية أساسا. في النهاية نقول أنه اللغة العربية هي لغة لها وجهان، والأول هو الفصحى، وهذا نحرص عليه، هي لغة العلم ولغة الكتابة ولغة الأدب ولغة الحوار الراقي. ودائما المثقفون نلاحظ أن يستخدمون الفصحى المثقفون، والعامية لا نستطيع أن نحاربها، ومحاربتها لا طائل منها، لكن نحاول أن نهذبها ونحاول أن نستفيد من أن ندرسها، لأنه فيها ألفاظ كثيرة جدا أصلا فصيحة. فليست هي عامية بمعنى أنها لغة أخرى غير مستخدمة، هذا حقيقة غير السريانية والعربية. نعم. ويقال إنه العربية هي مكسورة السريانية، بمعنى إنه يعني العربية هي عامية السريانية. نعم. فهل هذا الأمر صحيح؟ نعم. وإذا كان الأمر كذلك يعني هل المقصود هو الجذور أو القواعد أو النطق بالكلمات والتشابه؟ وسؤال آخر أيضا يعرض على العبرية والعربية. نعم. لاحظت أنه شبه كبير بيناتهم، فإنك تأكد لي هذا أو تنفي. نعم. في كتاب اسمه لغات العالم، واللي ألفه رجل فرنسي اسمه أنطوان مييه. فأنطوان مييه عمل مقارنة بين لغات كثيرة، لكن هو ماذا فعل؟ أنه قسم اللغات إلى عائلات. فلغتنا العربية تقع في العائلة السامية، والسامية هي طبعا تنتسب إلى سام ابن نوح عليه السلام. اللغة السامية هذه من لهجاتها خرجت اللغة العربية والسوريانية والآرامية والجعزية والأمهرية. في الأمهرية والجعزية في أثيوبيا،
والسوريانية موجودة في سوريا، ما زال في سوريا ناس يتكلمون اللغة السوريانية، وأيضا الآرامية موجودة. هي كلها هذا ما حدث في اللغة اللاتينية. اللاتينية أيضا عائلة، فتفرق منها اللغة الفرنسية والإيطالية والأسبانية والبرتغالية. هذه اللغات فيها عوامل مشتركة. مثلا تسألني عن اللغة العبرية واللغة العربية، فيها عوامل مشتركة كثيرة بينهم بعض. يعني مثلا أعتقد أنه السين في العبرية هي الشين في اللغة العربية. في علماء اللغات أتوا بمفردات كثيرة جدا من العربية والعبرية والسوريانية والآرامية والجعزية والأمهرية، وجدوا فيه يعني مثلا كلمة رأس مشتركة بينهم كلهم، بس مع اختلاف، هنا رأس وهنا رشد، زي ما بيحصل في اللغة العربية عندنا. بقول لك رئيس، لكن احنا ما بنقول رئيس، بنقول رئيس. شايف؟ في العامية يعني. لكن وجدوا كلمة يد مشتركة فيهم كلهم. كلمة يد فيهم كل اللغات المنتسبة للغة السامية كلها فيها كلمة يد. أكيد وجدوا أن يعني أعلى هذه اللغات هي اللغة العربية. لأن اللغة العربية فيها 28 حرف. اللغات الأخرى دي فيها 22. ففيها أصوات غير موجودة. فمعنى ذلك أن أنت عادة يكون عندك الموضوع كامل ثم تختصر. لما يكون كامل ما تستطيع تزود منها. هذه مثلا الورقة، هذا هو المقياس، أستطيع أن أقص منها لكن لا أستطيع أن أزودها. فاللغة العربية هي كاملة، وما انتقص منها ما في اللغات الأخرى. في عالم كبير ابن سينا، وابن سينا هذا الأندلسي، عندما يعني عمل إحصاء لجذور اللغة العربية، فوجد أن اللغة العربية تحتوي على 10 ملايين كلمة. 10 ملايين كلمة. نحن للأسف لا نستخدم منها، يعني أعظم كاتب لا يستخدم أكثر من 10,000 كلمة. اختلاف في لفظ الحرف. يعني مثلا نرى أن الدول العربية اللي مثلا العراق والدول الخليجية يلفظون الحرف من عمق الرقبة تقريبا، مثل العين أو الحاء، بينما دول مصر مثلا والسودان ودول الشام يلفظون من بداية الحرف أو من اللسان، مثل A ما يقول عين. وهناك مثلا الحروف اللي الضاد تلفظوها ضاد مثلا، أو الذال موجودة. ها شنو سببها مثلا؟ شيء آخر بس. مشكلتنا الآن حاليا هي مش اللهجة، وإنما هناك ظهر أدب باللهجة. يعني بدأ هناك الشاعر ما يكون شاعر فصيح، يكون شاعر شعبي. وهاي ظهرت في العراق، في مصر، في الخليج، وهاي مؤسف يعني بحيث أنه الشعراء القدماء اللي كانوا يتكلمون بالفصيح وبالبلاغة انتهوا. هذا أيضا نابع من، كما تحدثنا، من البيئة ومن الجوار. ففي البيئة رجل الصحراء هذا لابد انه يعني صوته يكون مرتفع حتى يسمعه الشخص الاخر اللي بيتكلم في فضاء رهيب، فهو تعود على هذا الصوت المرتفع. البيئات الاخرى نرى مثلا في بيئات في الشام وبيئات في مصر والمغرب هي الساحليه فيها رقه يعني، وسببها انه سهل التواصل والتعامل معه. يعني انت في بعض انا اسمعهم احيانا بعض اخواننا من الخليج كانه في خناقه، في معركه، وهم يعني ما فيش. احدى المحاكم حضرتها وانا كنت بصفه مراقب. الشخص اللي بيتكلم عراقي يتكلم باللهجه العراقيه والمترجم مصري. نعم. وفي بدايه المحكمه دائما يطلب من المترجم ان يتكلم مع الشخص اللي يعني مقابله او يشوف شنو هو الموضوع، انهم يتفاهمون بيناتهم، فيقول له السلام عليكم، وعليكم السلام، تفهمني؟ نعم افهمك. يعني لغه مشتركه موجوده. اثناء الحديث الشخص العراقي قال الشرطه وقفونا. الاخ المصري
فهم الموضوع بأنه they arrested us. arrested us. الكلمة وقفونا بالعراقي يقول وقفونا وقفونا وقفونا. فهذه الاختلاف هذا باللهجة سبب إلى 31 سؤال ما له علاقة بالقضية. الإعلام اليوم بدأ يجمع هذه اللهجات، وبدينا احنا نتعرف على اللهجة المصرية مثل احنا نعرفها بالعراق، لأنه في أفلام كانت تجينا، بينما كانت تجيني الأفلام الجزائرية مترجمة بالأسفل، يعني سبتايتل في حتى الآن بالعربي. الآن أنا لما أسمع اللهجة الجزائرية صرت أتقبلها أكثر، لأنها هي لغة عربية لكنه أماكن الارتفاع بالصوت والنزول. هذه اللكنة من الأندلس، من الأندلس. نعم. الفكرة بالأساس احنا في فيلم أجنبي يقول سيدتي الجميلة، يقول في بطل الفيلم لأنه أنا أقدر أميز لهجة الشخص في لندن على مسافة ميلين. يعني يقدر يقول أنه هذا الشخص هو من يوستن ستيشن ولا هو من مثلا نوتنغهام جيت. اللهجات موجودة في كل العالم، تختلف بين منطقة ومنطقة. هناك مالكونيان مثلا يتكلم ما يفهم عليه الإنجليزي، فهل هي فقط ميزة باللغة العربية؟ لا، موجودة في كل اللغات. الحقيقة أنا أحب أن أقول شيء واحد، اللغة نسميها لغة حية أو لغة ميتة. إحنا نريد اللغة العربية تكون لغة حية، لغة استعمال. بالضبط. اللغة العربية حتى تكون لغة حية يجب أن تتقبل اللهجات، لأنه اليوم مثل ما تفضلت قلت 500,000 كلمة مثلا سفينة الفضاء، في قدامك كمبيوتر، القرص المدمج والقرص المرن والمدري إيش. إحنا يجب أن نتقبل هذه الكلمات، لازم أن ندخلها. فإذا كان عندنا مجامع لغوية جيدة راح تعرف هذه الكلمة. أنا والدي أنا مو عربي، وأتكلم معك عربي، أنا مو عربي ووالدي مو عربي، لكنه درسنا اللغة العربية لأنها لغة الإسلام، لأنها لغة القرآن. يجب أن أقرأ القرآن بلغة سليمة حتى أفهم القرآن، أفهم ديني. ولذلك هي مشكلة اللغة العربية هي مش مشكلة مدرسة أو مناهج، دي مشكلة تربوية تتصل لأنها تتصل بالثقافة العامة. في انفصال بين المجامع اللغوية والشعب الناس. يعني مثلا المجمع اللغوي اللي هو الأكاديمي الفرنسيز في فرنسا ده عنده 10 جوائز كل سنة لأحسن 10 موضوعات في الإنشاء التعبير تكتب في المدارس، ليس في الجامعات أو الأبحاث، في المدارس. نجد مثلا المؤسسة أكسفورد، قانون أكسفورد، هذه المؤسسة تقريبا كل شهر تأتي بكلمات أو بألفاظ أو تعبيرات جديدة. أين تنشرها؟ في أكثر الصحف انتشارا في هذا المجتمع، وهي جريدة الصن. خلت جريدة الصن في الصفحة الثانية بعد ما تقل الغلاف، في الصفحة الثانية ضغط تلاقي فيه عمود كده الكلمات الحديثة التي وافق عليها المجمع اللغوي في أكسفورد، والتي ستضاف إلى قاموس أكسفورد في الطبعة اللاحقة. في المجمع هتكلم عن المجمع اللغوي ومجمع اللغة العربية في مصر، وهذا يضم عددا كبيرا من العلماء، لكن للأسف لهم مجلة تصدر مرة واحدة في السنة. كان زمان تصدر كل 3 أشهر، تصدر مرة واحدة ونادرا ما تحصل عليها. أنا أسافر مصر أحب أن أحصل عليها، ما أعرفش، لا أجدها. فكلها مناقشات داخلية، لكن استخدامها في هل بعض الكلمات المستحدثة للهيئات الإعلامية؟ أبدا. فمشكلة أيضا زي ما نتكلم المسلمين إنه هي تربوية فعلا. أنت محتاج أن تكون على صلة بلغتك وما أضيف إليها من جديد. كان طه حسين أيضا بالمناسبة كان له برنامج في الإذاعة، وكان يقول لغتنا العربية يسر لا عسر، ونحن نملكها كما كان القدماء يملكونها، ولنا أن نضيف إليها ما نحتاج من ألفاظ لم تكن مستعملة في العصر القديم.
في ضوء تجربتي مع المجمع العلمي العراقي قبل الاحتلال، في المجمع العلمي العراقي هنالك دائرة اسمها دائرة التعريب. هذه الدائرة أسبوعيا تشتغل وتترجم المفاهيم إلى اللغة العربية، وتتبادل ترجمة المجمع العلمي العراقي لهذه المفاهيم مع المجامع العربية الأخرى. عن هذا الطريق يصار إلى نشر التراجم للمفاهيم الأجنبية إلى اللغة العربية. وبالتالي قبل احتلالنا كان هنالك جهد كبير من قبل المجمع العلمي العراقي في تعريب المفاهيم. ومن معرفتي باللغة الألمانية والجهد الدولة الألمانية للمحافظة على اللغة الألمانية، الجهد الألماني كان جهد جماعي حقيقة تقوم به وزارة الثقافة الألمانية ووزراء الثقافة في الولايات الألمانية. مع الأسف جامعة الدول العربية جهدها في هذا الموضوع محدود جدا كبقية الجهد السياسي وغير السياسي. أنا أخشى يا سيدي الفاضل كإنسان أعتقد نفسي مثقف، أنا أخشى من غلبة اللغة العربية العامية على الفصحى، وبالتالي دفع عملية التمزيق بين الدول العربية إلى الأمام. الكثير منا يفضل الكلام باللغة العامية لصعوبة الكلام باللغة الفصحى. هذا التفضيل سوف يفضي إلى مخرجات تساعد على تكريس التمزيق، التخلف والتمزيق، تمزيق الأفكار العربية أو ابتعاد الأفكار العربية بعضها عن البعض الآخر. لأنك تعلم يا سيدي الفاضل أهمية دور اللغة في التقريب بين المجتمعات، سواء داخل المجتمع الواحد أو بين المجتمعات المتماثلة ثقافيا. قلت في الأسبوع الماضي كنت في دبي، وفي دبي عندهم جمعية المحافظة على اللغة العربية أو جمعية حماية اللغة العربية. فوجدت أحد أعضاء تحدثت معه عن النشاط، فقال لي بالحرف الواحد، قال لي والله إن أنا أعضو في جماعة حماية اللغة العربية التي لا يوجد فيها أحد، يعني لها مبنى ولكن لا أحد يذهب إلى هناك. اللغة العربية هي لغة المنهج العلمي في التفكير، يعني كل تفكير له منهج. اللغة العامية خصوصا المصرية أنا أعتقد أنها لغة ضعيفة جدا. أنا كنت بسمع الأستاذ هيكل يتكلم باللغة العامية والأستاذ محمد عوض، كنت أستغرب من الأستاذ هيكل مش قادر يترجم الأفكار بتاعته باللغة العامية، وكان ياخد وقت طويل حتى يشرح باللغة العامية الفكرة اللي في دماغه. بينما الأستاذ محمد عوض يعني تقدر تسمعه 3 ساعات لا تمل أبدا، يتكلم باللغة عربية فصحى سليمة وقدرة عظيمة جدا في انتقاء الألفاظ. فأنا أعتقد أن اللغة العامية تفرق الناس، لكن اللغة العربية الفصحى زي ما قلت هي لغة التفكير العلمي للإنسان، يجب أنها تعمم حتى تقرب بين الناس. الفرق بين المجتمعات المتقدمة والمجتمعات المتخلفة المفردات. لا يمكن واحد عنده 100 في الإنجليز لما كانوا عندنا في مصر قال لك أنت محتاج تتعلم 1000 كلمة خلاص تتكلم في كل علوم، تتكلم في السياسة وفي الاقتصاد وفي الأدب 1000 كلمة. هذا كلام فارغ طبعا. ليه؟ لماذا؟ لأن أنت كل ما زادت مفردات لغتك كل ما زادت قدرتك على التعبير وعلى الفهم وعلى الاستيعاب وعلى المناقشة. أحيانا يقال إن شكسبير أفضل من يعني أفضل أديب في اللغة الإنجليزية. طب وإحنا عندنا أيضا نقول إن المتنبي من أعظم شعراء العربية، لكن ماذا أضاف المتنبي لمفردات اللغة العربية؟ ولا شيء، ولا كلمة. لكن استطاع شكسبير أن يضيف كما سمعت يعني أكثر من 1500 كلمة أو أكثر من هذا للغة الإنجليزية.
برضك ذكرت أو ذكر يمكن أحد الأخوة عن رواية برنارد شو بيغماليون اللي هي تعالج الفوناتيك باللغة الإنجليزية. القصد من المسرحية الفكرة واللي ذكرها برنارد شو في مقدمته، قال هذه للرد على الكثير من الكلام اللي يرددونه مثل الببغاوات بأنه الأدب يجب أن يترفع عن معالجة هذه الأمور. الانتقاد اللغة الإنجليزية أنها لغة غروية، يعني ليس فيها هناك أي قاعدة بحيث أنه سهل جدا أنه يختلفون من شارع إلى شارع يختلف. فإنه اللي قلته أيضا أنه مثلا شكسبير أضاف، هذه ليس كريدت لشكسبير، اللغة الإنجليزية هي كانت ناقصة، يعني مثل ما كان عندنا دكتور اللي قدم عن معجم الفردوس عن تاريخ اللغة الإنجليزية. اللغة الإنجليزية لم تعتمد كلغة إلا منذ 600 سنة فقط، كانت هي لغة محكية غير مكتوبة. فكون أضاف يعني ليس فخرا إني أضيف للغة، وإنما أضيف على أي أساس. اللغة الإنجليزية كانت ناقصة، فلذلك إنه ما كتبه شكسبير اعتمد. أما اللغة العربية فهي تقريبا متكاملة. برنارد شو قال إنه الإنجليزية والفرنسية لا يمكن على الإطلاق اعتمادها لغة علمية ما دام فيها هذه الزيادات اللي ما لها داعي، حروف تكتب ولا تقرأ، ألفاظ لا تنطبق على بعضها، السبيلنج مختلف، فهذه كيف تعتمدها؟ أيضا نفس الشيء هذه المشكلة عالجها اللغويين العرب في القديم، وللأسف كأنما توقفت. وإحنا دائما نقول للأسف إنه توقف الاجتهاد في الدين، بس هناك شيء أخطر اللي توقف الاجتهاد به وهو اللغة. سيبويه يعني لما كتب في الكتاب فتح باب، يعني هو خلى قواعد حسب فهمه، وما قال أبدا إنه هذه هي القواعد. فتح مجال للاجتهاد في اللغة، إما أن إحنا نجي ونقارنها مثل ما ذاكر كثير طه حسين في المناقشات اللي تكون في الأزهر، لا هذه حسب سيبويه وهذه حسب المبرد قال كذا وهذه القاعدة وهذه القاعدة، يعني الجدل بيزنطي ما تطلع منه بأي شيء آخر. وإنما اللي طبعا حضرتك تعرف اللي كتبه ابن جني فيما بعد كلها مجال لتأصيل، يعني وضع نموذج علمي للغة العربية، ولحد الآن ما توصل له. للأسف إنه مدرسة البصرة فتحت المجال، تقريبا مدرسة الكوفة أغلقته. أنا لا أخشى على اللغة العربية من اللغة العامية، بالعكس أنا أعتبر ممكن إحنا نفهم أشياء عن طريق العامية لا نفهمها عن طريق الفصحى. إثراء يعني. إثراء في بعض الأحيان، يعني لأن ليس كل العربية الصحيحة تحدث بها شبه جزيرة العرب، سكان شبه جزيرة. ممكن تجد كلمات صحيحة من القرآن تجد معناها في العامية العراقية، في العامية المصرية، في العامية المغربية. مثل ما المغرب الآن مثلا يستعملون كلمة زرابي اللي احنا ما نستعملها، القرآن استعملها. منها نقدر نفهم هذه اللغة اللفظة اللي لا نستطيع أن نفهمها بدونها، يعني القرآن ذكرها لم يستعملها أحد من العرب غير المغرب. الحوت أيضا مثلا بمعنى السمكة، في مصر يعني يقولون الغفير، ومنها نفهم كلمة غفر. الغفير هو للحماية، فإذا يغفر لكم وإنما يحميكم من الذنوب. يعني ليس كل ما يحكيه الناس خطأ، وبنفس الوقت إن إذا ضخمت ومهما زيدت عليها لا خوف، لأن أنت عندك المنهج العلمي، ليس شرطا إنك تطلع على القواميس، وإنما عندك الجذر هل هو صحيح؟ هل يحتمل هذه الإضافة؟ هل هي مثلا كلمة أفهم وأفتهم بالعراق نقول أفتهم نزيد التاء، هذه غير معروفة في مصر التاء المزادة، فهي اللغة في إحدى لغات العرب مثلا، ولكن هذه لا تؤثر في المعنى. فما دام أنت عندك الجذر فهمه فلا يزيدها ولا ينقصها أنك زيادة حرف أو نقصان حرف. فالمنهج العلمي للأسف غائب لحد الآن، ومجامع اللغة العربية، وهذه مشكلة ترقى إلى فضيحة لم تصدر لحد الآن قام يعني معجم للغة العربية. شوف إنه أكسفورد وكامبريدج كل سنة يصدر. لكن الواقع مثلا الوسيط صدر من عدة سنوات وما في اختصار إلا يعني حتى مثلا للطلاب ولا غيره. المعجم الوحيد اللي رائج هو معجم المنجد، اللي هو أيضا وضعت يعني هيئة تبشيرية يسوعية تجي إلى البلاد العربية، هي اللي تضع معجم، لحد الآن يعتمدوا العرب كلهم من هيئة تبشيرية. قاموس المنجد للأسف الشديد إنه يتعامل مع المصطلحات الإسلامية بتجاهل شديد. هو هدف تبشيري. طبعا. زرت تونس نعم. وزرت المغرب، بس مع الأسف
أنا أتصور يعني 10 سنوات اللغة العربية تنمي، كلهم يتكلموا فرنسي، فحتى المطاعم مالتهم تجي تاكل مكتوب كلها فرنسي، فجاد ليش ما تكتب عربي؟ قامت واحدة تتكلم وكانت تقول لي اللغة العربية فقيرة، احنا نتكلم فرنسي لأن ثقافة. فأنا نظرت إلها والله العظيم يعني استغربت، لابسة ربطة، قلت لها طيب لغة القرآن مالتك أبسط شيء، كيف تعلمين أطفالك على القرآن؟ سكتت ما جاوبتني. فيعني كلش المغرب العربي يعني تنتهي عند اللغة مو بس اللهجة. لا أنسى أبدا أول مرة زرت فلان، لأنه حاولت أتعامل مع الناس في المحلات في الشارع، استحالة، لا فاهمهم هم فاهميني، لكن أنا ما فهمت. إلى في اليوم التالي، ده كان يوم خميس، اليوم التالي كان يوم جمعة، فرحت للمسجد فلقيت الخطيب يخطب بالفصحى، ولقيت في عادة في المغرب لم أرى في أي بلد أخرى، إنه كل المغاربة في المسجد عندهم مصاحف كثيرة جدا، كلهم بيقروا القرآن الكريم ويقفون عند آيات معينة ثم يستكملونها في الأسبوع التالي. فكنت أتكلم معهم بالفصحى، بصراحة يعني يتحدثون الفصحى بطلاقة. في المغرب وفي تونس إذا أردت أو في بعض المدن في الجزائر لو تحدثت معه بالفصحى، وأنا تحدثت بالفصحى نعم ما يفهموني. لا ربما تكون دي يعني زي ما كنت في أي دولة، يعني هنا في إنجلترا ممكن تقعد تتكلم بالإنجليزي ما تفهمش ولا كلمة، لأنه بيتكلم يمكن لغة عامية غير معروفة. أما بشكل عام لا، كلهم الحقيقة لو حضرتك شفت كتب مناهج التعليم في تونس وفي المغرب ستنتهي. لو احنا مثلا نتكلم امام اولادنا بلغه سليمه راح يتعلمون اللغه السليمه، وبعدين ندرس قواعدها، لانه الطفل يتعلم اللغه بدايه ثم يتعلم القواعد بعدين. انا برايي ذاك اليوم كان في نقاش على الفيسبوك، وكان في واحد يعيرني يفكرني يعني انه هذا يقول لي انه دينك خلينا نسميه فسروا قرآنك العجم وأثروا لغتك العجم. فقلت له أنا أنه العربي ما كان يحتاج أن يفسر القرآن، لأنه لغة السليقة ويفهم القرآن. والقرآن ما كان نقط لو كان للعرب فقط، لكنه احترام العرب لبقية القوميات، لأنه لا فرق بين عربي وأعجمي إلا بالتقوى. فاحترامهم للأقليات الأخرى، والأقليات الأخرى هي اللي احتاجت أن تفسر القرآن، ولهذا معظم المفسرين هم عجم، ولهذا معظم النحويين في اللغة هم عجم. أواخر أيام طه حسين كان يكتب اسمه طه ألف ه ألف. أنا مش هل عندك تفسير لها دي؟ طه حسين. حتى كان لما يتكلم في الإذاعة في الأحاديث بتاعته يختمها طه حسين. لأنه الرسم القرآني مثل ما تفضلت لميس أنه اللغة يجب أن تكتب كما تقرأ أو كما تلفظ. لا، رسم القرآن مختلف. نعم. اللغة يجب أن تكتب كما تلفظ، لأنه في مثلا حاليا كلمة نايف فيها كي، نولج فيها كي. فإحنا في بعض الأحيان نصعب اللغة من خلال إصرارنا على كتابتها بشكل مخالف لما تنطق. نظريات والدي في تعليم الأطفال اللغة العربية أن يكتب الحرف. لا مؤاخذة حضرتك قلت أنا مش عربي، بس يعني واضح إنك عربي. أنا مش عربي، أنا كردية، لكنني مهتم باللغة العربية لأنها لغة ديني. نعم. والدي إحدى نظرياته في تعليم الأطفال أنه يجب أن يكتب الحرف بشكل واحد، يعني حرف الغين في بداية الكلمة يكتب غير عن في وسطها غير عن في نهايتها. هذا يشكل صعوبة للطفل في أن يتعلمها، وبالتالي كان هو واحدة من الأشياء أنه التحريك. الآن اللغة الكردية مثلا لو تكتب طه تكتبها طه،
زي ما بتقول القرآن. ما فيش الفتحة والضمة وهذه كلها هي دخيلة، أصلا هي التقييد دخيل على اللغة العربية، هي أسد لتسهيل الكتابة في اللغة العربية وتسهيل الحقيقة تسهيل القراءة. كل لغة لها طبيعة خاصة. فلو يعني اتكلمنا عن اللغة العربية، هي تتميز بطبيعة خاصة ولها خصائصها لا تنفرد بها. لكن أنا في رأيي الشخصي إن اللغة الإنجليزية هي أصعب اللغة. يعني أصعب لغة أنا قرأت عنها أو اتكلمت بها اللغة الإنجليزية. لماذا؟ لأن اللغة الإنجليزية فيها حروف كثيرة، يعني لها نطق مختلف. يعني حرف الاس ده أنا بعتبره يعني حرف سيء الحظ، لأنه أحيانا ينطق شين، وأحيانا ينطق سي. نعم. وبره له شكل مع التي، وله شكل مع اليو. حرف الاف ده تلاقي فيه بي اتش ينطق اف، وجي اتش برضه اف. فتستغرب انت يعني كيف حرف الفي ممكن تقول لايف ولايف. يعني في اللغه الانجليزيه لابد انك تسمعها حتى تتحدث بها او تقراها قراءه صحيحه. فلا يعني اللغه العربيه لا استطيع انها لها عيوب، لكن هي طبيعتها هكذا. فعندنا حروف في اللغه العربيه تكتب لكن لا تنطق. عمرو مثلا، عمرو نكتب عين ميم راء واو. هذا الشيء الوحيد اللي يداوم عمرو. لكن في حروف اخرى تنطق ولا تكتب، مثل لكن مثلا ليس التي فيها لامين لكن حنكتبها بلام واحد، وهكذا. يعني لا توجد في العربية حروف لا تنطق باستثناء عمرو اللي هو ما نعرف أصل الكلمة ايش هي. نعم. باستثناء هذه. لا حتى يفرقوا بس بالنسبة لطه يفرقون بينها وبين عمرو. بالنسبة لطه لأن هذه من حروف القرآن اللي أنا ما أعرف ليش اعتبروها اسم، ما صاروا يطلقون اسم. يعني هي مثل كاف هاء يا عين صاد. فهي يعني أنت جاي لما تقول طه تقرأ حرف طاء وتقرأ هاء. هذا السبب انها تقرا طه، مثل ياسين ايضا انت تقرا يا وتقرا سين، فهو ليس اسما وانما هو من حروف مقطعه في القران من بدايه، بدليل ان سوره طه بدايه القران طه ما انزلنا عليك. ما علاقه هذا باسم النبي؟ هو ايضا اسم من اسماء الرسول صلى الله عليه وسلم. ليه؟ ما علاقته يعني؟ لم يقل يعني ما في دليل انه هو اسم من اسماء الرسول. غير صحيح هذا من اسماء الرسول، هو من القواطع في سيرته انه من اسمائه. اي بس ما لها دليل. يعني القران لما يذكر طه ما يقول هذا اسم الرسول، حتى كانما هم اعتبروه لما قال لما يقول انه ما أنزلنا عليك اعتبروه كأنما يخاطب الرسول يا طه كأنما ما أنزلنا، بينما هي من حروف البدايات اللي هي مثل ألف لام ميم يعني. فهي غير صحيح أنه توجد حروف لا تقرأ ولا تكتب. العربية الوحيدة المكتملة والعربية الوحيدة في العالم طبعا، واللغات اللي مثلها الآن تشابهها الفارسية والأردية، الوحيدة اللغة التي تكتب حروف متصلة وليست منفصلة. العرب قبل نزول القرآن كانوا يكتبون حروف منفصلة، لما نزل القرآن قلدوا القرآن. أنا لا أخذ بنظرية أن القرآن ما كان منقط، ولا معناته هذا يفتح مجال واسع للاختلاف. كيف واحد يفهم الخاء ان الجيم انه اذا كانت هي نفس الشيء؟ اذا صار مشكله كانت صارت بعدين. من يقول هذه رواياتهم، هم يريدون يخلون يقولون اختلاف صار. المؤلفات القديمه مثل كتابه القران القديم موجود حاليا. في نسخ اللي ما مكتوبه بهالصوره، بس مو معناته انه هي هاي نسخ، لان الان عندنا القران مكتوب بطريقه راقيه. لحد الان العربيه كتابه العربيه لم تصل الى كتابه القران. الأكراد الآن يكتبون تقريبا 50% منفصل يعني بالحروف. الوحيدة اللي هي أشبه بالصور اللي تقدر يعني من الصورة تقدر. فكيف اللي يريد يخلينا الغين تكتب كلها نفس هذا؟ يعني ساتباك اللي يقول إنه أبوه اللي كان ينصح بالعربية هذه تراجع وليس تقدم. لكن أحيانا يعاب على اللغة العربية أن ليس فيها الحروف التاجية اللي هي الحرف الكبير. مثلا هذا منتشر جدا في اللغة الألمانية،
ان تقريبا كل الاسماء في اللغه الالمانيه فيها حرف الكبيره او حرف يسموه حرف التاء. اللغه العربيه فيها حرف التاء ايضا، ولكن حرف التاء يعني نعم لا كابيتال بالاخير. ايوه في الاخير. فاللغه يعني اللغه العربيه ليست كما نظن انها يعني غير قادره على مسايره علمها. غير عارفين نعم. يعني غير عارفين طريقتها هي يعني الياء اللي في النص تختلف عن الياء اللي في الاخير، يعني مفهومها يكون مختلف، طريقه كتابتها لما تختلف مفهومها يختلف.